وكالتي c'est une application en ligne اللي développيناها en interne حنايا SEAL للزبائن تاعنا تاع Alger وتيبازا، اللي تعطيهم الخدمات اللي يقدروا يلقاوها في l'agence تاعنا كي يdéplaçاو ولا كي يعيطوا لل centre d'appel téléphonique تاعنا 1594. Application اللي يلقاها في الويب على اي navigateur، في ال PC تاعو، في ال tablette، smartphone، ولا يقدر يtéléchargerها على شكل application Android، وتعطي له خدمات عديده. يقدر يشوف واش استهلك، يقدر يشوف الفواتير تاعو، يقدر يخلص الفواتير تاعو تاني عبر الانترنت، ويمكن تاني انه يdemander par exemple une facture braille ولا يدير une réclamation كيما يديرها في l'agence ولا كي يعيط 1594. C'est un service totalement gratuit, ما يخلص والو le client. Et c'est un service qu'on veut de la même qualité que كون يdéplaça en agence. Donc يربح الوقت، ما يحتاجش يتحرك باش يجي حتى لعندنا، يقدر يستعملها ليل ونهار، même durant les week-ends. والناس اللي ما عندهمش ordinateur، ما عندهمش تابلت، ولا ما عندهمش smartphone، واللي عندهم quand même téléphone قديم كما نعيطوا له حنايا حطبه، يقدروا يaccédيو une partie des services اللي عندنا في وكالتي. On a créé un service spécialement ليهم، يcomposيو كيما يديروا باش يconsultيو ال crédit تاعهم، يديروا étoile 1594 dièse، ويقدروا يدخلوا ال code client تاعهم ويعرفوا المعلومات جزئية من المعلومات اللي عندهم في وكالتي.